قد يتوقف تنفسك أثناء النوم. هل الشخير أمر طبيعي؟ قد يعتقد الأشخاص الذين يعانون من الشخير أن الأشخاص الذين ينامون معهم في الغرفة ذاتها هم الأكثر تضرراً من صوت الشخير، ولكن الشخير قد يعكس حالة صحية خطيرة إذ ربط ببعض المخاطر مثل أمراض القلب. ما سبب الشخير؟ أسباب هذه الحالة جميعها تتعلق بعرقلة الشعب الهوائية. قد تحدث عندما تنام على ظهرك، لكن هنالك أسباب أصعب مثل تضخم لهات الحلق واللسان الكبير والزيادة في الوزن. اكتشاف أعراض الشخير. أظهرت الدراسات وجود ارتباطات قوية بين توقف التنفس أثناء النوم وارتفاع ضغط الدم وزيادة الكوليسترول والنوبات القلبية وغيرها من أمراض القلب والأوعية الدموية. متى تأخذ الشخير على محمل الجد؟ التوقف عن التنفس بشكل دوري لعدة ثوان في كل مرة خلال النوم المنتظم، النعاس الشديد أثناء النهار، الشعور بالإرهاق عند الاستيقاظ، صعوبة السيطرة على ارتفاع ضغط الدم، حتى بمساعدة الأدوية. كيفية علاج الشخير؟ يمكن تشخيصه وعلاجه بسهولة بتغييرات في نمط الحياة كفقدان الوزن أو عدم النوم على الظهر، وإذا لم تنجح هذه الأساليب يمكن علاجه.